السلام عليكم، تحية لكل أهل الجزائر وتحية لكل الجزائريين والجزائريات. أنا سوري صار لي زمان عايش هون بالجزائر. بدي أقول للبنات الجزائريات، يعني البعض مو الكل، انتو كتير كتير حلابات. يعني من الأول كنت فاهم الكلمة غلط، كنت بقول حلابات يعني بيحلبوا البقر أو شي هيك، بيبيعوا الحليب، بس هلأ أنا فاهم الكلمة كتير كتير منيح. حلابات يعني بتعطوا الشخص أكتر من قيمته، وعن جد انتو حلابات، لأنه أنا شخصيا حلبتوني كتير كتير. أي محل بكون فيه، أي مطرح بروح ليه، بيجوا جزائريات ولك حبيبي أنت سوري، شو قمر، شو حلو حبيبي. ولك أنا عادي يعني شكلي مو كتير حلو. عن جد حلبتوني كتير كتير. شو خصكن معي؟ فيلم الجزائر ولا شو؟ عن جد يعني بتتخيلوا كتير. يعني حبيبي كيفك؟ باب الحارة، ابن عمي. خلوا شوية الولاد بلادكم، عبك كرهتوا لي حياتي، اقسم بالله كرهتوا لي حياتي بزاف، حلبتوني بزاف.